بس خلاص انا كده لفيت على كل الدكاكين والورش عشان ولاد اخويا دول ما يشتغلوش. واه ده اخويا محمد اما يرن اهو. ايوه يا حاج محمد. ايوه يا حاج، انا لفيت على الورش والدكاكين كلها عشان ما حدش يشغل العيال دول، بس فاضل لعم خلف بس بتاع القهوه اللي انت قلت لي عليه. انا رايح له. حاضر يا اخويا، حاضر، مع السلامه. ايه يا زعفران يا اخوي؟ الوقت انا لفيت الوقت على كل الورش، ما حدش راضي يشغلنا معاه. هنعمل ايه الوقت بعد ما قطعوا عيشنا من الورشه؟ نروح نيجي انا تعبت برضه من الله. ومش هو واحد بس انا اروح بيها. عمك خلف في الوسط صاحب ابوه. اما خلي بتاع القهوه. ايوه لما نروح له. ماشي يلا نروح. يلا احنا نروح له ان شاء الله، ممكن يشغلنا معاه. ده راجل كويس. يلا احنا بنروح له. يا عم خالد، زي الحال يا عم خالد؟ عامل ايه؟ اخبار؟ الله يخليك. عامل ايه يا حاج؟ الحمد لله والله. اخوك عامل ايه؟ والله تمام بخير الحمد لله. لا تمام، ده انا جايلك في كلمتين بس وهمش. لا معلش والله جايلك في كلمتين وهمش. معلش مش هينفع. يا ريت تشرب حاجه. طب اسمع الكلمتين دول طب بس عشان همشي، عشان مش فاضي والله. اخويا محمد اما يقول لك ولاد اخويا لو جولك على شغل ما تشغلهمش، ازعطهم. لا انا زعلت من كلمه الجزمه على راسي. ماشي يا عم خالد. خلاص انا همشي انا. ماشي. لا لازم تشرب حاجه. لا معلش لازم مره تشرب تاني. حاجة، لا. ماشي. بس يا عم خلف برضه شغال. شغلنا انت بس صوتك انت شويه. خلف اتفضل يا زعفران. انا خالد. عامل ايه؟ ايه؟ انا عم خالد. الله يخليك. امال ده بتاع الشغل جاي لك اشتغل معاك انا واخويا. لا ده انا معايا مفرقه كده شغاله وانا مش ناقص. فرق كتير؟ ناقص حراميه معايا. يا عم ده احنا بقالنا قاعدين شهرين قاعدين عايزين نشتغل معاه. لا ده مش عارف، ده معايا ناس كتير شغال. في ناس كتير انا مش شايفك غير لوحدك انت. لا ده معايا بص قد ايه. قدك ايه؟ انا مش ناس شايف كتير، حاجه. بص ما انت مش هتشوف، انا شايف كل حاجه. هنا- هنا ناس كتير يا زعفران وانت ليك نظره. اه طيب ما فيش شغل اللي فيه غل. انا ناقص حراميه تشتغل معايا. يلا اطلع بره. Thank you.